السلام عليكم حبايبي. فيديو اليوم شرح شلون تحصل 250 eFootball coins، وايضا شرح لاحداث يوم امس الخميس. لهذا قبل ما نبدا بالمقطع، حطونا لايك واشتركوا بالقناة وانشروا المقطع لاصدقائكم حتى الكل يستفاد، وايضا لا تنسوا الدعاء لاهلنا واخواننا في غزة وادلب والسودان، ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. واليوم جمعه، لهذا لا تنسوا الصلاة على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. وهسه نقدر نبدا بالمقطع، هيا انطلقنا. يعني حبايبي، اول شيء الاحداث اللي نزلت في اليوم الخميس، اللي هو حملة اعادة تعيين نقاط التقدم. يعني هاي تقدر تعمل اعادة تعيين نقاط اللاعبين بشكل مجاني لمدة شبه اسبوعين، نقدر نقول نعم هو اسبوعين. وايضا نزلت حملة الدوري الياباني. صراحة انا احب اهنئ كونامي، يعني كل ما تتطور كل ما تبهرنا بفشلها صراحة. يعني ليش تعملي لي حملة للدوري الياباني؟ اعمل دوري الماني، دوري اسباني، دوري انجليزي، الا دوري ياباني. طب يلا همين ما عندنا مشكلة، راح نحصل من هذا حملة 100 coins. طيب، حاليا صار عندنا 100 coins، وشرحنا الحملات اللي نزلت، واذا هنا عندنا نقاط لل eFootball points. ونعم، طيب هسه اذا نجي على المباراة ونجي على الفعالية، الوضع التنافسي، واذا نجي على team play fun ما عندنا اي شيء. بس اذا نجي على Japanese clubs، هنا عندنا 50 eFootball coins نقدر نحصلها من هذا الحدث، اللي هو ايضا حدث جديد مثل ما تشوفون. وايضا هنا عندنا second qualifiers round 1، وهنا ايضا مش من التحدي الاول، عندنا من المكافأة التحدي الثاني راح نقدر نحصل 50 football coins. كذا صاروا عندنا 100، وايضا عندنا 100 بالحملة، صاروا 200. واذا نجي على ال English clubs، طبعا هذه من حدث يوم الاثنين، لكن ايضا نحسبها معاهم. وهنا راح يصير عندنا 50 football coins، لهذا صاروا 200، 150 football coins من هذه الثلاث مباريات، و100 eFootball coins من حملة الدوري الياباني. طبعا حبايب، مثل ما قلنا، طبعا هذه اهم احداث يوم الخميس. طبعا المعلومية، ال English clubs وال second qualifiers round، وايضا حتى ال team play funs ليوم الاثنين، لكن اللي نزلوا اليوم الامس يوم الخميس نزل Japanese clubs وحملة الدوري الياباني، لكن احنا حسبناهم مع المقطع لانهم لسه بقوا وما اختفوا. طيب حبايبي، بس حبيت انبه عن هاي الشغلة. طيب، وبفعالية وضع ضد الذكاء الاصطناعي ايضا نزلت لنا Japanese clubs، نحصل منها نقاط وهذه الشغلات، وفيها جوائز والى اخره مثل ما تشوفون. وايضا هنا عندنا Japanese clubs اخرين، هنا عندنا package مجاني ل package نجوم الاسبوع. ونعم حبايبي، في الصف في 3000 من النقاط، لازم نجمع 3000 نقطة. و English clubs هذه من يوم الاثنين. وهذه شبه اهم الاحداث اللي نزلت يوم امس الخميس، وهسه نقدر ننهي هذا المقطع. وبس حبايبي، هنا وصل نهاية هذا الفيديو. لا تنسونا من لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة، وايضا لا تنسوا الدعاء لاهلنا واخواننا في غزة وادلب والسودان، ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. وايضا لا تنسوا الصلاة على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. بس حبايبي، لايك واشتراك، والسلام عليكم.